العزيز ابو الجيش العراقي راح اقدمه على الحشد الشعبي. اسمع، كوصية السيد علي السيستاني، هؤلاء هم الباقون ونحن سند لهم الحشد الشعبي المقدس. صحيح كلامي؟ هذا راح يجي امر، راح اشوف من الملتزم اكثر، وهسه اعتقد اثنينكم راح تصيرون نفس الالتزام ونفس القوة ونفس الشجاعة. اشوف الجيش العراقي الملتزم اكثر عسكريا ام الحشد الشعبي ام سواء. السائل راح تنفذ الامر بحذافيره. هذا من يعني هذا الله شاهد، امانه من نساء الديوانيه ووصيه يوصى بها. هذا القران يقول بالاستعداد. الله يبارك فيك، غمض عيونك لا تفتحهن، عليك سيد الشهداء، اذا فتحت انت مو مقاتل، عليك سيد الشهداء.